يا ابوي شنو هالحر هذا؟ يا رب هواك ودفع بلاك. ابوي امير. بابا. ابو المولده ليش ما مشغل لسه؟ بابا يمكن المولده عاطلة. شلون؟ المبرده ايش بيها ولك؟ المولده عاطلة، اعتقد بالتشغيل. زين روح شوفه ليش ما مشغل، خاف على مود الفلوس. يلا راح اشوفه. يابا هسه الحب مكانه زين. شلون؟ يا حسين. يابا يا حسين الحب مكانه هسه زين هنا. اي زين هاي، يلا روح ترسل، صار لك ساعة من الصبح هسه تدحفس هو هذا. يلا امشي روح ترسل مي يلا. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عمو المشغل شغل يومين يجينا في فلوس. عزيزي لا يومين ولا ثلاثة، إذا أنت ما تدفع أو غيرك ما يدفع، أدري شو أخلي بالمولدة، مي بزيل. عمو شغل هسه اجيب فلوس وين؟ هذا وين ولا هذا؟ هذا ما راح يشغل الجوزه، راح يعقد القمه ويا الجوزات الذكية، وانا هنا كاتن الحر ويا البنكات والمبردات المطفيه. ها يابا جيت مولد؟ ها يا ولد ذولا وش يردون؟ يابا يا ولد مولد جيت؟ لا ما اجت، وانا عرفتك اغم ولا مرة دزتك الشغلة وسويتها. امشي قاعد يلا. تعال البير كبرور. تعال امشي روح شوف هذا ابو المولده، ليش ما عندنا مولد؟ صار يابا صار. قتلنا الحار؟ متنا؟ لما جينك كل واحد يمدد على ابوه؟ انا ابوي الله يرحمه ما اقدر عين بعين ما اقدر اباوع له، مو امدد عليه. شلون وقت؟ عم المشغل هل تفضلت علينا بتشغيل جوزتي؟ عمي وهل تفضلت علينا بدفع الفلوس والجوزة مشتغلة، واعتقد ال wire مال انت مقطوعي. مقطوع؟ مقطوع. راح يفضل صار الحجي في الحرارة. يابا والله حار. هم طلعت اغام؟ يابا ابو المولد يقول مشغل الجوزه بس wire كم مقطوع. شنو هو المشلوع؟ يابا ال wire مقطوع مو مشلوع. والله سودني هذا، ساعة فلوس، ساعة wire كم مقطوع. امشونا امشونا خل نروح نشوف ايش فيه، امشونا. السلام عليكم، عمي ليش ما شغل الجوزه؟ مو كتلنا الحر يا ابوي. عمي وعليكم السلام. عمي لا تزعل مني، انتم ما تنطون فلوس، فلوس مولدك بيها نادوس؟ رشدي وين قلت له ما يخلي ولا نادوس هاي. يا نادوس يا هندوس، فلوس الامبيرات، فلوس الامبيرات. شلون؟ الوايرات محترقات؟ عمي انتم ما تحاجونه، قولوا له فهموه فلوس الامبيرات. يابا ما يشغل يقول money money. شلون؟ يابا ما يشغل الا money، فلوس money. ها وين؟ انا ما عطشان، ما عطشان ادور مي، انا جاي على مود الجوزه، اشتغلنا الجوزه نريد نروح ننطمر. حجي صرت تحكي فلوس، هاي فلوس، فلوس الامبيرات، فلوس الامبيرات. فلوس كان تقول يا عمي من البداية فلوس، بس انا ما جايك على فلوس، انا جايك اشتغلنا الجوزه لان كتلنا الحار. حجي انت الحل الوحيد وياك انت نفسه وخلصت. هذا شبيه انا ايش حاكيته؟ ها؟